طيب، احنا المفروض هوا دلوقتي هنطلع بإذن الله على برنامج بانوراما اف ام، برنامج سلس يومك مع سيلفا. وبنعمل حركة مجنونة كده ان شاء الله، بحيث نبقى طالعين عندهم في بانوراما اف ام وطالعين على السوشيال ميديا عندي، وهخليكم تشوفوا الكواليس بقى وتحضروا معانا واحنا بنجهز قبل اللايف ان شاء الله. احنا منتظرينك وزتنا العظيمة، واللينك المفروض وصلك. انا وصلني. كويس، يلا ادخلي عشان انا شايفه صورتي بس مش شايفه صورتك. شايفة صورتك بس مش شايفة. طيب ثانية واحدة. لحظة. اه انا سامعك. وطي شوية. اه بس وطي شوية. انا هوطي من عندي عشان ابقى سامعها. يلا ها. وطي من عندك، يلا ماشي. سيلفا انتي فين يا سيلفا؟ هي ظهرت عندك؟ هتشوفوا بقى اللي بيحصل في الكواليس والتستات، وليه ساعات بنتأخر ولما بيحصل حاجات كده غريبة. ايه دكتور، هاي فترة وهلا على السيستم كمان، هلا اتصل. ايوه بس سامعك انت يا سيلفا. صورتك مش عندي. انتي ظهرتي عندي ولا لسه؟ ظهرت عندك ولا لسه؟ لا لسه. لسه ما ظهرتش. غريب. طب هبعت لينك تاني بسرعة. يلا. يلا بسرعة. احنا دلوقتي على الهوا والناس كلها بيتفرجوا علينا باللي بيحصل. قلنا نشركهم معانا يبقوا عارفين اللي بيحصل ورا يعني الكواليس. ما كله كرمالهم، كرمال نطلع على كل بلاتفورم والكل يحضر والكل يستفيد. ايوه. ان شاء الله. ثانية واحدة، هبعت لك لينك حالا. بسم الله. ممكن نكلم راو من هنا؟ كلمنا من هنا. بليز. خلاص بعت لك اللينك. اوكي يلا نطر. هو لسه معاكي رؤى ولا؟ نعم. رؤى لسه معاكي على الخط ولا دكتور. انا معاكم على الخط دكتور وسامعكم. بس راو لا. اه دايما كده الحاجات الجديدة بيبقى فيها في الأول شوية عرقلة، بس بعد كده صح بتطلع صح. رائعة. غلط، المهم الفايدة. صح. المهم الكل انا يستفيد. ما بقتش بزعل يا دكتور، عادي. أحسن حاجة. وصل اللينك؟ لا بعد. هيا نعم شو. راو اختفى، بيكون عم بيدخل على وصل اللينك. تمام، تفضلي. نحن في انتظار سيادتكم، والجميع يسمعكم، والأمة العربية اثنين تسمع. لينك وصل اثنين لينك. ما هما الاثنين واحد. 6 لينك أنا بعتهم مرتين احتياطي. اوكي يلا. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. الإجابة تونس. جوين كول. أيوه دخلت. ممتاز. هو ما بيقولش اصلا السيتنج بقى عشان ايوه يعني. يا أهلا يا أهلا. نكبر بقى نعمل فول سكرين. خليها ايوه فول كده. سكرين بقى عندك. يلا احنا جاهزين. يلا. بسم الله. اوكي انا هلا دخل راو، خليه يشوف لنا شو الموضوع. لا خلاص بقى، أوكي، مش هينفع دلوقتي. لا في شيء على الهوا، دونت وري. طيب خليه يجرب، يمكن نسمع من ايه رايك في تسريحه وحيد القرن؟ جميلة جدا. تحسي ان الشعر صايم.
طبعا. بس واخد وضعيه ايه؟ يا ايوه. رب. ايوه. وضعيه يا رب. منتشي. هطلع الاعلان عشان نخلص منه. تمام. هو رؤوا دخل ولا خلاص؟ دخل اهو بيلعب بالحاجات. ثواني بس يا دكتور. حلو. احنا يعني انا كنت قاصد اوريكم اللي بيحصل عشان تعيشوا معانا الحاجات الحلوة دي لغاية ما نطلع لايف ان شاء الله. يا جماعة أنا شايف رسائلكم بس إحنا بنجهز عشان نطلع اللايف، فهبقى أرد عليكم بعدين. كل أهل العراق وأهل يا هالة 3002 شايفك كله تمام. أهلا بكل الأحبة. إحنا بنجهز عشان عندنا فقرة على الهواء في برنامج سليس يومك مع سيلفا على بانوراما اف ام، وهيكون طالع على كل المواقع، وانتوا الان شايفين الكواليس بقى واللي بيحصل وتجهيزات وتظبيطات وكله تمام. احلى حاجه كورونا خلانا بنعمل حاجات هوا على واحنا في البيت، انا في البيت وهي في الاستوديو وكله ماشي زي الفل. هي بتعمل ايه؟ سامعاني؟ انا مش سامعك. انت عاملاني على لا انا مش سامع، لا بس انت حطاني اون هولد. انا مش سامع لسه، لو سمعت هقولك. وانا بحبكم كل هواية يا اهل العراق، وبحبكم بالزاف بالزاف يا اهل المغرب، وبحبكم هلبة هلبة يا اهل ليبيا واهل سوريا. يعني ربنا يجعل كل ايامكم جنات ونعيم. عراسي يا اهل سوريا. الصورة مقلوبة بجنب عشان تعرف تشوفها بروقان كده. حط الموبايل بالجنب كده هتلاقي كل حاجة زي الفل. احنا بس كان عندنا مشكلة في الصوت فبنحاول نظبطه، فعملنا تيست كده ان انا اكلمها على الموبايل واخد الصوت من الموبايل تداركا لهذا الخطأ الفني اللي لازلنا. في صوت لما عملتوه يا جماعة طلع صوت. في حاجة عملتوها طلعت صوت. لا لسه. في حاجة طلع صوت من شوية، طلع وراح. ايوه سيلفا، في حاجة انتوا عملتوها طلعت صوت وراح تاني، او طلعت هوا. شفتوا بقى لما ساعات لما طالعين هوا ونتأخر عليكم هتفتح هتفتح اه اهلا بكل اهل الجزائر واهلا بكل الناس والسودان. بحبكم يا زول كلكم. انا كان اول مرة اعرف ان زول تمشي على ذكر وانثى، فبحب كل الزول ولا الزولات بقى مش عارف. شفتوا اجواء الكواليس؟ بنبقى قاعدين كل ده بقى بنجهزه قبل اللايف بساعة ولا ساعة ونص، نظبط لو في دكتور تيست. انت اي سمعتني بعدين راح الصوت. انا لا مش معتكيش، سمعت حاجة حصلت كده وانتوا بتعملوا ورا بعد كده راح تاني بس مفيش صوت اه طلع. يسرع.
رأوا نو ايه ده، انا سامعهم من عندهم اتكلموا كده. استنوا اتكلموا كده. انا من المايك فتحوا. لا لسه مكالمة سوري سوري اه اه شو سمعني؟ لا انا سامعك من الموبايل، احنا اتلخبطنا بس. there is something here. What is that? اه هيدا. Succession. اوكي. رأوا راسي. الصورة من عندهم كويسة. اوكي خلص هنبلش. يلا نبدأ احسن احنا بقى كده. حنبتدي. حلو، يلا توكلنا على الله. سامعيني؟ انا سامع كويس. وخلي موبايلك تحت المايك عشان يبقى الصوت واضح. هاي سيلفا، خلي موبايلك التليفون تحت وانا اشوف المايك اللابتوب. علشان يبقى الصوت واضح. حلو كده. منيح مكاني. حلو كده كمان. بس الموبايل بتاعك بقى خليه تحت المايك بحيث يبقى صوتك طالع واضح. انت عملتي حاجة، الصوت راح ولا الصورة راحت؟ سامعاني يا سيلفا؟ يلا. يلا اوكي. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ممكن تحطي الموبايل بتاعك تحت المايك؟ حاضر. شكرا. يلا بينا، يلا بسم الله. هيك منيح. منيح جدا، الله عليك. عارفة عادل إمام حنحني دحنوح حنيح قول لا منيح. قول لا هذا. يلا. يلا انتوا بتعملوا حاجة في الصوت، في حاجة بتحصل بس يلا يلا نبدأ يلا. نبدأ يلا بسم الله. عايشتكم معانا في أجواء الكواليس اهو. الصوت ضعيف. سامعين فيه البيط والبطيط عشان نطلع على كل البلاتفورم، ومع دكتور احمد يوسف. عمارة اللي عملنا كتير اشياء كرمال يطلع انا وياه مباشرة صوت وصورة. هلا بلشت اسمع صدى لنفسي. شو اسكت اضبط؟ لا كده حلو، كده كويس، كده كويس. كده كويس. وخلينا اشوف، انا ما رح اقاطعك كرمال ما نفوت ببعض. حلو. فخلينا نرحب بدكتور احمد عمارة اللي اليوم كان على السوشيال ميديا او عم يحضروا لنا صوت وصورة على موقعنا على في اعلان عندي سؤال اتفضل. ماشي ماشي. شو محضر لنا اليوم؟ اليوم من يوم ايه؟ طيب انا محضر يعني اتفقنا على شيء. احنا اتفقنا على شيء ان احنا هنختار كده آية نفهمها بوعي مختلف وانا اخترت آية انا شايف ان بعض الناس للأسف بيفهموها بطريقة سلبية جدا وتؤدي الى مشاكل في حياة الناس، فعايز اتكلم فيها بوضوح النهاردة وهقول منظور مختلف من منظور نفسي بحكم المعلومات اللي بتقول ان الانسان لازم لما بيكون داخل اي مشكلة او حصل له اي ظرف لما بيتعلم منه ما ينفعش اصلا يقع في نفس المشكلة تاني والا يكون في خطأ ما. فالآية بتقول بسم الله الرحمن الرحيم: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. فللأسف بعض الناس بيفهموا الآية دي وبيوجهوها أو بيكلموا الناس عنها بالبلدي كده. هو أنت فاكر أن أنت هتخش الجنة وأنت ما حصلكش مصايب وكوارث وبلاوي زي اللي حصلت للأنبياء والناس اللي كانوا معاه؟ فلازم تكون عارف انك عشان تخش الجنة تستعد انك تحس انك تقع في مصايب وبلاوي. وفهموا هذه الآية بالمنظر ده. وانا دايما بأكد وبقول ان الدين هو النص وفهم البشر للنص ليس دين، وبالتالي نحن نختلف مع الأفهام لهذه الآيات
ودايما تفكر لما تلاقي فهم حد مصدره لك مش منطقي، مش داخل دماغك، تفكر فيه. فانا هنركز بالراحة عشان حتى تبقى خطوة وانت بتتأمل تعرف تتأمل ازاي وتدبر ازاي. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل. الآية بتقول ولما يأتكم مثل، مش ولما يحدث لكم كما حدث مثلا، ولما يصيبكم كما أصاب. هو بيقول ولما يأتكم مثل. يعني إيه الكلام ده؟ هدي مثال تاني على حاجة تانية خالص عشان تكون الآية مفهومة أكتر. لو أنا النهاردة واحد رايح يتعلم قيادة السيارات وراح ياخد دورة في المرور، فتخيل كده أنا بقول له وأنا في الدورة والطلاب كلهم قاعدين معايا جايين ياخدوا الرخصة أو ياخدوا التدريبات عشان ياخدوا الرخصة، فبقول لهم أم حسبتم أن تركبوا السيارات وتستمتعوا بيها في التكييف وتوصلوا بأمان ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم عملوا حوادث وتكسروا ودخلوا مستشفيات مثلا. يعني ايه الكلام ده؟ يعني لازم اخد مثل من الناس اللي قبلي اللي وقعوا في مشاكل عشان اتعلم منهم، وعندما اخد هذا المثل هدخل الجنة. لكن لو انا ما خدتش المثل ده هقع في مصايب وهيحصل لي مشاكل. يبقى أنا لازم أكون مدرك إن الآيات اللي بتتكلم عن المشاكل أو الآيات اللي بتتكلم عن الأحداث السلبية اللي حصلت للرسل أو اللي كانوا معاهم في الفترة بتاعتهم هي آيات جاية بتدينا المثل عشان أتعلم منه فما يحصل ليش، مش يحصل لي. حلو كده؟ زي أنا مرة، ودي حتة مهمة جدا، مثلا كنت بتناقش مع احد الناس فقام قايل لي لا، كل قصص الانبياء جايه عشان تعلمنا انواع المصايب اللي هتجيلنا ودورنا نصبر. يعني ايه؟ انا مطلوب مني اسمع القصص دي واتعلم ان لما تحصل لي افضل قاعد صابر، ولا اتعلم حصلت ليه وايه ابعادها عشان ما يحصليش؟ لما افهم مثلا، ودي قصه شهيره جدا جدا جدا، قصه سيدنا ايوب. قصه سيدنا ايوب انا بقولها دايما وبنبه الناس ليها انها بتتقدم بصوره خطأ جدا عن معنى الصبر، وبسميه الصبر السلبي اللي هو بمعنى الكتم. ومع ان الآية بتقول فصبر جميل على سيدنا يعقوب، والصبر الجميل اللي عمله سيدنا أيوب. يمكن هقدم قصة سيدنا أيوب بسرعة كده في دقيقتين بمنظور مختلف شوية عشان الناس تفهم معنى ايه. سيدنا أيوب كان من كتر عبادته ربنا سبحانه وتعالى كان بيقول ان انا يعني ربنا رازقني بأموال ورازقني بنعيم ورازقني بقصور ولا بيوت رائعة وعنده ماشية وحاجات خدم وحشم. فالناس كانت بتقول له يا عم انت عشان غني ومعاك فلوس كتير ربنا سبحانه وتعالى انت بتعبده، لكن لو ربنا سحب منك كل ده مش هتعبده. فايه اللي حصل؟ سيدنا ايوب نبي، فقعد يتخيل معقولة لو ربنا سحب مني كل ده هيحصل لي؟ لو ربنا خد مني عيالي هعبده؟ لو خد فلوسي هعبده؟ فهذه الأفكار كانت بتجيله كتير، واحنا عندنا بنكرر الأفكار السلبية لما تجيلك كتير وتقلق هتجذبها لحياتك، وده اللي حصل بالظبط. أول حاجة خسر حاجات، من حصل حرايق وخسر ممتلكات من عنده، البيت وقع وموت أولاده وهو إلى آخره، لغاية ما فجأة بقوا في فقر. وهو عمل إيه بقى؟ هو كان نبي، كان ممكن يدعي وربنا يخرجه، فقرر يصبر بمزاجه. يا رب انا هثبت لك ان انا رغم كل اللي اتشال من عندي ده انا هعبدك. وقعدت الدنيا تسوء وتسوء وتسوء، انا هعبدك ومهما تسوء اكتر انا هعبدك، لغاية ما بدأت زوجته تروح تشتغل عند الناس في البيوت. فبدأت تطلع إشاعات إن ده راجل ملعون وزوجته زوجة الملعون، اطردوهم علشان اللعنة ما تصيبكوش. فخرجوا بره وقعدوا في مكان بعيد عن المكان اللي كانوا عايشين فيه أو المنطقة أو المدينة اللي كانوا عايشين فيها. حلو كده؟ الدنيا ضاقت عليهم جدا وبقى عنده مرض في جسده، فراحت تحاول تعمل أي حاجة فقطعت الضفيرة بتاعت شعرها عشان تبيعها وتجيب فلوس. ركزوا بقى هنا كويس قوي. هنا قرر سيدنا أيوب يوقف الصبر اللي هو عامله بمزاجه ويدعي ربنا، فربنا استجاب له وكشف عنه السوء. عشان كده هي أجمل قصة صبر في التاريخ، إن هو عنده الحل اللي يحل، ولأنه رسول مستجاب الدعوة ممكن يدعي ربنا فربنا يخرجه، ولكنه كان مقرر يفضل قاعد عشان أثبت إن أنا مهما الدنيا باظت أنا بعبد الله من أجل الله مش من أجل النعيم اللي كنت عايش فيه.
مش بقى كان في معاناة وكان في ألم وعايز يطلع مش عارف. القصة دايما بتتقدم بصورة سيئة. فأنا مهم أكون متعلم بقى إن أنا كل القصص اللي حصلت في التاريخ لما أنا أقراها بنية الاستفادة وبنية الوعي الحالي. لأن كان بيحصل إيه لما الرسل يحصل لهم مشكلة؟ ربنا بينزل لهم آيات لما يتبعوها تخلص المشكلة. فالآيات بقت معانا، ليه بقى يحصل لي نفس المشكلة؟ فهمتوا قصدي؟ فأنا مهم أتعلم لكي أعيش النعيم الحقيقي من غير ما يحصل لي نفس اللي حصل للناس اللي فاتت. هل برأيك دكتور انه نحن صوتك قطع، معلش ممكن تعيدي السؤال؟ هل برأيك إيه؟ معلش. هل آه هل آه الايات واضحة بس نحن مش عم نفسرها او نفهمها بشكل صحيح مع انه في لها تفسيرات؟ الله عليك. احنا للأسف بنعتمد التفسير الواحد، وده اللي خلى الأفق عندنا يضيق. لما نبدأ ننتبه ان انا الآية مهمة أتأمل فيها وأعود نفسي أخد آراء كذا حد. يعني أنا عندي نظرية كده بتقول إن مفيش حاجة اسمها تفسير القرآن وإن دي بدعة، هي آراء بشر. ده حد محترم قال وجهة نظره في الآية، فأنا ده مش قرآن اللي هو قاله، ده رأيه، وبالتالي هي آراء تحتمل الصواب والخطأ. فأنا مهم يبقى عندي أخد كذا رأي لكذا واحد، وأشوف كل واحد لما قال رأيه إيه وجهة نظره في اللي قاله ده. فأفقي هيبدأ يعلى، وساعتها هبدأ أنا كمان بحكم التطور اللي حصل عندنا. لأن للأسف التدبر والتفكر موقوف بقاله أكتر من 700-800 سنة. فإحنا واقعين في أفكار ناس قديمة من أيام الجمال والحمام الزاجل أو قبل كده كمان. فأنا مهم دلوقتي مع التطور اللي حاصل في العلم والتكنولوجي والطب والكلام ده كله أعيد قراءة هذه الآيات بالوعي الحالي، سأستنبط منها معلومات مذهلة لا تقدر بثمن. أنا مش سامع صوتك. يعني أيوة، ها، هي فصلت. أيوة، اسمعني سامعك دكتور. كده كويس. دكتور انا بدي ننتقل وحده وحده ل ايات نشوف الخير اللي فيها، نشوف الجميل اللي فيها اليوم. حاضر. خليني يلا. أقول حاجة جميلة أوي. في آية أنا دايما لما أكون في كورس كده بسأل الناس وبقول لهم سؤال. خليني هعمل بسأل الناس وبقول لهم سؤال: حد فيكم شغال في شركة تأمين؟ فتلاقي مثلا 2-3 رفعوا ايديهم. فقول لهم طب اسمحوا لي انا هخبط في موضوع التأمين وتقبلوا مني بصدر رحب. اولا من الخطأ ان احنا نسميها تأمين، ولكن المفروض نسميها تعويض. ليه؟ لو انا رايح أأمن على سيارتي، التأمين هو عبارة عن ايه الحالي؟ ان انا لما السيارة يحصل لها حادثة وتتكسر باخد تعويض. فليه مسمينها تأمين؟ المفروض نسميها تعويض. التأمين ده هو اللي بيكون دايما مع الحكام ولا مع الرؤساء، هم بيأمنوه، مش لما يموت نجيب بداله، بيأمنوا عشان ما يحصلوش حاجة. فأنا بقول بقى إن في آية أنا بعتبرها أكبر آية تأمين في الكتاب كله. الآية بتقول إيه؟ يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم. النتيجة: لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. هعيد تاني: طول ما انت مركز في نفسك، يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. يعني من الآخر، لو انت مركز في نفسك ومنتبه ان عليك نفسك ومنتبه ان ليس عليك هداهم، هتهدى، لان مستحيل حد ضال يضرك. يبقى لو حد ضال ضرك، اعرف انك مش مركز في نفسك ولا مركز في حياتك. غيبة بقى ونميمة. في بعض الناس تلاقيه متحمل مسؤولية اسعاد غيره، فتلاقيه مهموم وحزين وتعيس. اقول له مالك يا عم؟ اصل اخويا مدمر نفسه. طب انت مالك؟ انت ليه متحمل مسؤوليته؟ انت دورك الا هل بلغت؟ اللهم فاشهد، ما عليك الا البلاغ المبين. خلاص انا بلغت وشكرا. يعني انا اذكر مرة، ودي استراتيجية عملتها في بعض الجلسات، يجي لي مثلا ام تعبانة ومخنوقة وجايبة ابنها الجلسة غصب عنه، الواد حياته بتتلخبط، مش بيذاكر وما عندوش إرادة، مش عارف يذاكر كويس. فانا اقول للام طب لو سمحتي ممكن تسيبينا لوحدنا، واقعد مع الشاب اقول له بص يا حبيبي، عمر نفسك ما هتبقى اغلى عندي من انها غالية عندك. اكيد نفسك غالية عندك مش زي ما هي غالية عندي، فانت مش فارق معايا. يعني ايه الكلام ده؟ يعني ماما دفعت لي الفلوس خلاص، انت بقى دلوقتي لو عايز تبقى سعيد انت اللي هتبقى سعيد،
مش عايز ابقى سعيد، انا رايق ومستمتع وزي الفل، فانا هقول لك تعمل ايه. ما سمعتش الكلام اتفلق. فيتخض كده، اقول له اه اتفلق، رحت في داهيه، انا مش فارق معايا، انا قدام ربنا عملت اللي عليا وانا رايق. انت واحد مش عايز، انت حر. فيبدأ يعيد حساباته مرة تانية ويبدأ ينتبه ايه ده في ايه. ودي استراتيجية تربية مهمة جدا لأنها معتمدة على الحرية. انت عارفة يا سيلفا ان انا بعتبر كلمة الحدود، طبعا للأسف حصل فيها لخبطة كتير وتم تحريف معناها من انها حد فاصل الى معناها جزاءات للأسف. ان كلمة حد من اول الحدود اللي في ديننا، ودي حتة نفسية خطيرة، هو حد الحرية اللي بقى منتهك دلوقتي. ان كل انسان حر. وعندنا في قصة سيدنا نوح قصة رهيبة. مش سيدنا نوح كان يعتبر مثلا زي رئيس دلوقتي ومعاه الجيش بتاعه، صح كده، ومعاه الاتباع. ليه لما ابنه ما سمعش الكلام ومشي؟ طب ما كان يبعت له جيش يجيبوه ويمسكوه. ساعات بقول لهم كده باسلوب كوميدي، كان يجيبوا من قفاه يركبوا السفينة. ولكن هو رسول عارف ان كل واحد حر. يا ابني اركب معنا، قال له لا انا طالع على الجبل. يا ابني لا عاصم اليوم من امر الله، قال له لا خلاص انت حر شكرا. لازم اكون فاهم ان كل واحد حر، انا مش مطالب اني اجبر الناس. عشان كده دايما بقول ان الحديث اللي بيقول كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، المسؤولية دي مش مسؤولية اجبار وانها مسؤولية حرية. فانا لما اكون فاهم بقى يا ايها الذين امنوا عليكم، انا اسف، مش مسؤولية إجبار وإنها مسؤولية توعية، مسؤولية تبيين، مسؤولية توضيح، مش إجبار وسيطرة. فالآية اللي بتقول بقى يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل. لو أنت قدرت تكون مركز في نفسك ولما تسمع معلومة تطبقها على نفسك وتشوف نتيجتها في التوقيت ده، لا يمكن ضال يضرك. لكن احنا الآن بنسمع معلومة نجري نقولها ونقعد ننصح الناس وما بنطبقهاش للأسف. وايضا دكتور احمد عم يسمعوك على اللايف على البانوراما. دكتور يا أهلا يا أهلا. انت أنا هقول لك حاجة، أنا ما سمعتش اللي أنت قلتيه، أنت ختمتي ولا تطلعين تاني ولا لا فاصل فاصل. فاصل، حلو تمام. طب انت ليه ما عم تسمعني؟ انت كده سمعتك بس مش عارف، وانت حطها هناك مش سامعك. يعني كده طيب انت سمعتك كويس. لما انت تبلش تحكي بتحطني ميوت، انت اسمعني بس بتحط الميوت صح؟ بتحط ميوت على المايك لا على التليفون لا، ليه؟ لما بنلاقي صدى بنوطي شويه، لما بنلاقي في صدى كده بنوطي طب شويه. انت ما بدك انت بدك تسمعني بس ما ضروري انا اسمعك صح؟ انت حطني ميوت مش افضل؟ طب انا لو عملت كده تصدقي صح؟ والله العظيم انت عسل. ايوه كده. اه سامعاني انت سامعني صح؟ انا انت سامعك سامعني؟ وانت سامعاني من اوكي عندك من السيستم، صح كده؟ انا حاسمعك من البي اف ال. خلاص ممتاز جدا. اوكي نتاكد برضه، حلو. بس خلي برضه الموبايل بتاعك قريب من المايك عشان ياخد الصوت كويس. حاضر حاضر. ممتاز. هيك منيح؟ اه منيح جدا. طيب بدك نفوت، نحن فتنا بشيء خطير هلا. ايوه. بصي انا تفكيرات مجهز السكاكين. اروح في داهية انا وانت. الفاس. طيب ندخل الى ايات جديدة كمان، خلينا نوضح كذا ايه قبل ما نختم، بعد عنا تقريبا شي ربع ساعة. طيب انت عارفة في ثقافة موجودة في التراث عندنا ان اللي عايش في النعيم ربنا هيسأله سؤال عسير. فتلاقي ناس تقولك ايه، يا رب انا عايز اكون فقير. ثواني يا دكتور. طبعا هاي اسمها تجربة العميان. عاملين تجربة خطيرة عجيبة غريبة، لكن مكملين مع دكتور أحمد عمارة. أنا مصرة أنه نكون صوت وصورة وتستفيدوا من كل اللي عم نحكيه اليوم. عم ناخد آيات معينة من القرآن عم بيفسرها، عم نشوف الإيجابيات اللي فيها، قديش ديننا اليوم واضح إذا تفكرنا، إذا شفناها من الزاوية الإيجابية. ربنا ما عنده إلا الحب والخير، وعنده الإيجابيات الكبيرة والأسرار الموجودة بين السطور. تفضل دكتور نستكمل المشوار. خليني هقول كمان ان
انا يمكن مش بتكلم ان انا بفسر الايات، انا كواحد متخصص في علم النفس امم واجبي قدام ربنا سبحانه وتعالى ان الايات اللي مرتبطة بحياة الانسان النفسية وسعادته ومشاعره واجبي ان انا اتكلم عنها لما يكون عندي فيها معلومات تتخالف مع المعلومات القديمة. زي ما بالظبط واجب الفلكي يعمل كده، وواجب الصيدلي او الطبيب يعمل كده. فكل انسان لازم يعطي مما هو متخصص فيه، لأن الآيات شاملة كل المجالات. فأنا هنا هتكلم على هلا برضو بس موضوع. سؤال يعني كرمال بس نفسر. تفسير القرآن تفسيراته موجودة بكل هو أنا محل، يعني موجود تفسير خليني القرآن أقول إن هو ومتخصصين مش فيه. تفسير. كلمة تفسير امم كلمة غلط أصلا، لأن لو صح. كان تفسير كان الرسول فسره وساب لنا تفسير. امم كتاب ربنا كتاب للحياة شامل كل جوانب الحياة، وبالتالي كل بني آدم لازم لما يتدبر هيطلع القواعد اللي ما ينفعش إلا هو يطلعها. فالرياضي لما هيتأمل هيطلع معادلات رائعة. يعني أنا أذكر مرة إن في طبيبة قعدت تعمل بحث لما شافت الآية بتاعت سيدنا يوسف، لما قال لإخواته هذا قميصي ألقوه على وجه أبي يأتي بصيرا. فدي آية هي قعدت تبحث وراها إيه اللي هيكون في القميص يكون يخلي الأعمى يشوف. فقعدت تبحث لأنها متخصصة في العيون، فاكتشفت حاجة رهيبة جدا. انت عارفة يا سيلفا، السائل اللي حوالين العين سائل شبه زلال البيض. حلو كده. زلال البيض لما بيسخن على النار بيبيض، بينتقل من حالة السيولة وحالة الشفافية إلى حالة الكثافة والعتمة إلى أن يكون صلب. فده اللي بيحصل في بيضاد العين. من كثرة الحزن السائل بيبدأ يبيض بنفس الطريقة اللي بتحصل في البيض. فهي اكتشفت ان العرق بتاع البني ادم في مادة بترجع البياض ده للسائل تاني. وبالتالي لما هي عملت الابحاث بتاعتها واكتشفت الموضوع ده، عملت نوع من القطرة فيها المواد اللي موجودة في العرق، وعملت نتائج ساحرة. فدور كل بني آدم بحسب دراسته هيطلع المعلومات العلمية المتناسبة مع دراسته. وبالتالي احتكار كتاب الله لفئة معينة دي أكبر مصيبة دمرت الأمة، وإحنا شايفين نتائج دلوقتي. كل واحد بيفهم من دماغه وعاملين مصايب وكوارث باسم الدين. فهمتي قصدي؟ فانا هنا هتكلم برضو في حاجه من وجهه نظري النفسيه. انا شايف ان مسؤوليتي اقولها ان بقى دلوقتي منتشر ما بين الناس، ودي سمعتها كتير والله وساعات بشوفها على السوشيال ميديا. اللهم ايه، اللهم اجعلني مسكينا، واللهم اجعلني مسكينا واحشرني في زمرة المساكين. مش فاكر، المهم كده انا عايز اكون مخنوق وعايز اكون فقير وعايز اكون كذا كذا كذا. فهم خاطئ، اللهم اجعلني فقيرا واحشرني في زمرة الفقراء، حاجه زي كده. المهم بقول لهم يا جماعه بالله عليكم ثانيه واحده، فقر ايه وكلام فاضي ايه؟ هو انتم مش عارفين ان الفقر ده يعتبر حاجه خطأ؟ ده اساسا الاستعاذه. يعني ربنا حتى قال في القرآن الشيطان يعدكم الفقر، وسيدنا محمد كان بيستعيذ من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. صح ولا غلط؟ والصحابة كانوا بيقولوا، لا أذكر مين اللي قالها المقولة دي، لو كان الفقر رجلا لقتلته. تقوم حد بقى يبرمجك ان من الدين انك تكون فقير، لدرجة ان هم، ودي حتة خطيرة نفسية بقى. احنا عندنا في علم النفس بنقول ان قناعات الانسان لو مشوشة بتبقى عاملة زي النضارة السوداء، فعمرك ما هتشوف الورقة البيضة سوداء. فهقول معلومة خطيرة بالله عليكم انتبهوا ليها. لو كان أحد الناس عايش في فقر وعايش في معاناة، أو ركزوا معايا بالله عليكم اللي بيدخلوا التيار، اللي بيدخلوا الدين في السياسة، أو كان عايش بيستخدم الدين في السياسة فمحارب من الدولة أو مسجون، بيفهم كتاب ربنا من وجهة نظره فبيخرب الدنيا الكل اللي بيتابعه. بيحسسهم ويبرمجهم انك لما تكون ماشي مع كلام ربنا هتتحارب وهتتسجن وانت كده زي الفل، انت من الغرباء. معايا؟ فانا هقول برضو آية دلوقتي اتفهمت خطأ واتقدمت للناس على ان اللي بيعيش في نعيم وبيعيش في راحة نفسية دول اشد الناس هيتحاسبوا يوم القيامة وهيبقى حسابهم عسير. فالناس بقت مرعوبة من حالة الغنى او حالة النعيم وعايزين يعيشوا في الفقر. الحمد لله انا فقير وحسابنا زي الفل ورائع. ده لدرجة ان هم برمجوا الناس كذبا والفوا حاجات كذبا وزورا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ان عليه الصلاة الفقير والسلام. هيخش الجنة قبل الغني ب40 سنة عشان تفضل فقير. شفت البرمجه السلبيه؟ فانا حتى لما حد يقول له كده اقول له يا اخي طب بالله عليك ثانيه واحده كده، سيدنا سليمان كان غني،
صح. الرسل اللي كانوا اغنياء هيفضلوا مستنيين بره الفقراء يخشوا الاول وبعد كده الرسل بعد 40 سنه؟ انت مخك فين؟ يعني انت عاوز تتبرمج ان الفقير ده عند ربنا هيخش الجنه قبل الغني قبل الرسل؟ انت للدرجه دي المنطقيه عندك اتشقلبت؟ شفت البرمجه اللي بتخلي؟ عشان كده بقول الموروث ده فيه مصايب. افضل فقير؟ ايه الكلام الفاضي ده؟ للاسف لدرجه ان هم بداوا يطلعوا كلام كذب ويوهموا الناس ان سيدنا محمد فقير. فانا بقول يا جماعه انتبهوا، اللي برمجك ان سيدنا محمد فقير قول له انت كذاب، لان ربنا قال له في القران ووجدك عائلا فاغنى. هو كان غني مش فقير، ولكنه كان غني بيتبرع بكل فلوسه ويقعد مش عايز ياكل. هو كان غني بيتبرع بكل اللي عنده، ده كان بياخد ربع الغنائم تقريبا، مش فاكر النسبه بالظبط معايا. وبالتالي كان غني جدا، بس هو عمره ما يقول لك المعلومه دي اللي انت بتسمع منه. ليه؟ لانه متبرمج على الفقر. لان بعض الناس فسروا بعض الايات. هقول لك ايه خطيره جدا من ضمن تفسيراتها السلبيه، واقول المعنى بتاعها اللي ان شاء الله هتفهموه بصوره ان شاء الله تكون رائعه. آه، ألهاكم التكاثر وحتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف سوف تعلمون، تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. شكل الآية الأول وهلا يخض، ودي اللي صح. للاسف فهموها على ان اللي هيكون في النعيم ده سيسأل بقى وهيبقى في الجحيم وحياته كارثه. ولكن بالراحه كده، في القران حاجه اسمها في القران حاجه اسمها النظر، وفي القران حاجه اسمها الرؤيه. يعني لما ربنا يقول الم ترى الى السماء كيف رفعت، وانا هشوف حاجه. الرؤيه في القران معناها لازم تكون داخليه، اذا مبنيه على التفكر خير. والتدبر لترى بعقلك بعين البصيره، مش برؤيه العين، مش بالنظر يعني. مم. ألم تر إلى ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، فيها تأمل عشان تدرك معايا. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات، يبقى أنا عشان أراها محتاج أتفكر لكي أراها بعيني. فلما ربنا يقول كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، معناها انك لو عندك معلومات حقيقية يقينية سترى الجحيم واضح جلي، فمستحيل تعمل حاجات توقعك فيه، اوف. لانك بقيت اراه. انا النهارده بعد دراستي للكلام ده كله، في قدامي ناس بيعملوا حاجات اقول له يا ابني اللي انت بتعمله هيوديك في داهيه. ليه بقول له كده وبكون محموق؟ لاني ارى الجحيم راي العين، فاوعى تعمل كده. فاللي بيرى الجحيم يا سيلفا هيقع فيه ولا هيكون في النعيم؟ اه لا، اذا شاف، اذا اذا رأى شايف على وراه قولتك مستحيل يقع فيه، مليون بالمية. صح؟ لا لو انا بس هيدي النهارده استوقفتني شوي صراحة الأمانة. فعشان كده انا لما ارى الجحيم مستحيل اقع فيه. فاوتوماتيك بقى ركزي معايا كده، في القرآن كلمة يومئذ معناها يوم تحقق الشرط. فيوم ترى الجحيم ستسأل يومئذ عن النعيم. وستسأل مبني المجهول، الناس هيسألوك انت عايش في النعيم ازاي؟ هتبدأ تسأل عن النعيم يوم مم. ترى الجحيم وتحمي نفسك منه. فهمت قصدي؟ مش هتتحاسب عليه زي ما فسروها للناس الله يسامحهم. فهمت قصدي؟ وبالتالي هتبقى عايش في النعيم. عشان كده كل ما تاخد معلومات علمية، انا هدي مثال بسيط، ده مثال بيتقال وانا يا رب ينتشر لانه خطير جدا، وبعض الدول ما بيقولوهوش في دورات السواقة. لما تبقى عربية معدية سرعة 100 كيلو والكاوتش ينفجر، العربيات الحديثة كلها مصممة ان العربية بتفضل حافظة توازنها ما لم تضغط بريك، تدوس فرامل. لو دوست فرامل الفرامل بتمسك، فالعجل السليم هيمسك في الارض، واللي انفجرت هتبقى هوا، فممكن العربيه تلف بسرعه وتموت كل اللي فيها، تتقلب. فبيقال دايما في دورات السواقه اياك انك تمسك فرامل لو انفجر الاطار وانت ماشي على سرعه اعلى من 100 كيلو. حلو. وبيبينوا في صور انك لو دوست فرامل احتماليه السياره تلف وتتقلب 80 ل 90%. فانت الان بقيت ترى الجحيم لو دوست فرامل، انت الان شفته. فلو انت دلوقتي في سيارة وانفجر الاطار، انت ترى لو دوست فرامل في جحيم، فلانك تراه عمرك ما هتعمله، فهتبقى في النعيم. فهمت قصدي؟ كذلك بقى قوانين الحياة، اللي شايف ان لو ما ذاكرش هيسقط هو يرى الجحيم فهيذاكر، اللي شايف ان لو لم يتبع كلام ربنا في الدين لكل الديانات هيخش الجحيم فيراه فيبدأ يطبق صح، هيعيش النعيم ساعتها. من يرى الجحيم سيعيش النعيم. يعني بحكي هلا انت
انت سامعني دكتور؟ انا سامعك كويس. ولا ضبطت شوي؟ سامعني منيح. سامعك. يعني استوقفنا شوي الكلام اللي انت عم تحكي، ولكن اجي عنده وعي، عم يفكر هيدا الخير، هيدي السر، هيدي التشفي، هيدي حقيقة القرآن، هيدا حقيقة كلام رب العالمين، هيدا البعد اللي لازم نشوفه، صح ولا لا؟ صح. عم ندور على هذا النوع من البعد. خليني اقول حاجه، مش انا بقول رايي وغيري قال رايي. ممكن يكون في انسان في صدى راح الصدى. طيب مش انا قلت رايي وفي غيري قال رايي وفي انسان قال رايي، ايه اللي بيحصل؟ طيب مش انا قلت رايي وفي غيري قال رايي وبالتالي كلها اراء. ايه اللي يخلي المستمع يضمن راي مين اللي صح؟ فدايما بقول لهم كده، عشان تضمن لازم تكون عندك ارض صلبه مبني عليها محور تفكيرك كله. فالارض الصلبه اللي انا بني عليها وبقولها لك، واحد، ان ربنا قال لنا في القرآن يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، فأي تفسير في عسر اكس على طول. رقم 2، والله يريد أن يخفف عنكم، لو التفسيرات فيها مشقة وتعب اكس على طول، فيها تخفيف وراحة يبقى هي دي. رقم 3، ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج، بيتكلم على الدين، ولكن يريد ليطهركم، والطهور عكس المرض، وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. يبقى أي تفسير بيديني عكس تمام النعمة والصحة والعافية والشكر بعد تمام النعمة، اعرف انه اكس على طول. آية بتقول ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. أي تفسير عكس الكلام ده كله يبقى إكس على طول. أنت عرفت القواعد الرئيسية اللي هتبني عليها تفكيرك بإذن الله في الحياة. وصلنا يعني للدقيقة الأخيرة اللي بتفصلنا عن ختام هذه الساعة معك. يمكن اليوم حاولنا يا مستمعينا الكرام أنا والدكتور أحمد عمارة عشان ما نكون بس على MBC راديوز، وإنما نكون على كل البلاتفورمز عشان الكل يكون مستفيد بهذا اليوم بكل المعلومات اللي عم نحكيها، وتحديدا بشهر رمضان اليوم لأنه هو شهر القرآن. فكثير فضلنا إنه نحكي شوي عن آيات نفسر. يمكن ختمت أنت بطريقة ما دكتور، تسمعني صح؟ سامعك. ختمت بطريقة ما اليوم القاعدة الصلبة اللي أنت بتبني عليها فهمك للآيات، فهمك لرب العالمين. لأنه أحيانا بقول لك إنه أنا والله أقنعني فلانة وأقنعني فلان، من وين جاية هذه القناعة؟ صح. إيه القاعدة؟ إيه البناء اللي أنت بني عليه؟ إيه العمود اللي أنت واقف عليه؟ لأن في آية بتقول في القرآن الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. يعني أنا هقول لك معلومة خطيرة جدا. بعض الناس والله عشان كده أنا واقف ساعات بشدة وبكسر في الأصنام اللي في الموروث ده، بيوهموا الناس إن الدنيا دي دار مشقة وتعب ومعاناة والراحة كلها في الآخر. مين قال كده؟ مين قال كده؟ يعني حتى كمان بيفسروا الكلام ان انا المفروض هاجي هنا عشان اعيش في شقاء، لدرجه ان من ضمن اخطر التفسيرات اللي انا وقفت عندها كتير وكلمت عندها كتير الحديث النبوي اللي بيقول ان لما ينفخ الروح في ابن ادم بيكتب شقي او سعيد. هو النص صح بس مفهوم غلط، فبيبرمجوا الناس خطأ بحسب الفهم الخطأ ده ان ممكن واحد يتكتب شقي يا حرام، فانت مكتوب عليك الشقاء، اصبر بقى واحتسب. فانا بقول لهم يا جماعه انتوا ما عندكوش مخ. هو ممكن ربنا يكتب لبني آدم انه شقي وينزل له آية في القرآن يقول له فمن تبع هدايا فلا يضل ولا يشقى؟ انت مخك فين؟ يعني ربنا بيقول اهو فمن تبع هدايا فلا يضل ولا يشقى. طب ازاي ينزل آية زي كده وهو كاتب على واحد شقاء؟ طب ايه الفهم بقى الآية دي؟ ان كل واحد بيتولد مكتوب له السيستم الشقاء ومكتوب له سيستم السعادة، وبحسب اللي انت هتعمله هتاخد. عملت بسيستم الشقاء وقوانين الشقاء هيجي لك شقاء، عملت بقوانين السعادة هيجي لك سعادة. عشان كده الآية بتقول هديناه النجدين. ربنا بيقول ألهمها فجورها وتقواها، الاتنين موجودين. ما ينفعش افهمها انا فهم كده اقول اصل ربنا كاتب لي التعاسة، هو ربنا كاتب لي كده، ده كذب على ربنا. وفي آية في القرآن وللأسف يا رب لو في بيسمعني حد من المتحدثين في الدين، أنا عاوزكم تركزوا الفترة دي. أنا عمري ما سمعت حد بيقول الآية دي مع إنها من أشد المحرمات. زي ما أنتوا شاطرين في التركيز على المحرمات الشكلية وماسكين فيها قوي، طب اتكلم في المحرمات اللي بتخرب حياة الناس. من أكبر المحرمات في القرآن أن تقول على الله ما لا تعلم، إنك تكذب على ربنا.
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تعلمون. أو يا ربي ولا تقولوا على الله ما لا تعلمون. وفي آية تانية في القرآن قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وبطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ده حرام إن أنا أقول بقى ربنا كاتب لك كده، ربنا عايز لك كده، ده حرام. هو أنت طلعت سألته؟ فبالتالي لما حد يبقى في مصيبة وفي مشكلة قول له ربنا حاطط الاتنين. ربنا قال فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. حياتك تيسير اليسرى ولا تيسير للعسرى؟ انت المسؤول. ظبط، اوعى تقول له كاتب لك كده، انت اللي عامل كده وانت المسؤول، والاتنين مكتوبين. انا مش سامعك. حسمعك خلاص سمعت حسمعك دكتور. بقول لك ليش، شو السبب طيب انه الناس ما بتتدبر، ما بتتأمل في آيات القرآن؟ ليه عارفة يا بتخاف تبحث عن المعنى؟ عارفة يا هل بتخاف سيلفا ليه؟ تغلط؟ لا هقولك حاجة. او بتقول لك مثلا بعد الخبز لخباز. عم تسمعني ولا لا؟ سامعك يلا تفضل. علشان رعبوهم وخوفوهم. هقول جملة خطيرة جدا ولازم تنتبهوا ليها. رعبوهم وخوفوهم من انك تقعد مع نفسك تتدبر، لازم يكون في وسيط. هم للأسف الذي يتحدث في الدين يدرب الناس على الشرك مع الله. يعني ايه الكلام ده؟ الاصل ان انا اتدبر مني لكتاب ربي بحيث افهم المعلومات بحسب وعيي، لان وعي الطفل غير وعي الشاب غير وعي المراهق غير وعي العجوز. فما ينفعش اخد وعي حد كبير واقدمه لوعي طفل، هيكون تقيل عليه، خطير جدا عليه، مش هيفهمه، هينفر. وده اللي بدأ يزود زيادة الملحدين في العالم الاسلامي دلوقتي. وبالتالي انا ربنا امرنا بالتدبر. افلا يتدبرون القرآن ام على قلوب اقفالها. عشان كده بقول للناس قبل ما تتدبر عشان تحمي نفسك، اول تدبر تعمله افتح ايات العقاب. الايات اللي فيها عقوبات هتلاقيها واضحة للطفل الصغير. طلعها كلها، خلي كل تدبرك اعرف ايه الافعال اللي انت لما بتعملها بتاخد عقوبة. حميت نفسك وعرفتها، اتدبر واغلط زي ما انت عايز، لان اي غلط ملوش عقوبة عادي. هدي مثال صغير جدا ويا ريت برضه احنا كنا دارسينه زمان في الازهر. عارفة الآية اللي بتقول، وبمناسبة رمضان هي آية في رمضان برضو، بسم الله الرحمن الرحيم، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. بسم الله، الآية هربت مني. كلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. انت عارفة واللي دارس الدين عارف الكلام ده كله. للاسف ممكن يبقى اول مره حد يسمع الكلام اللي بقوله ده، او ممكن يكون سمعوا قبل كده لو بياخدوا الكلام من حد عالم فعلا فقيه حقيقي. ان سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما الايه دي نزلت كان بيمر على الصحابه، فلقى صحابه رابطين خيط ما بين صوابعهم او في مكان، وقاعد بيبص على الخيط، حاطط خيط اسود وحاطط خيط ابيض، وقاعد يبص عليه ومستني لما يتبين الخيط الابيض من الخيط الاسود. هل نهره؟ هل قال له ايه اللي انت بتهببه ده؟ لا، ابتسم. ابتسم لانه من حقك تتدبر، ولو اخطأت هنا اصلا مش حاجة حرام، يعني انت بتتدبر، بتدبر وبتشوف. وراح مبين له ان لا، السماء لما تبقى الدنيا ليل ويبدأ طرف الخيط الابيض يبان، ده معنى الآية. بس اللي انا عايز اقوله هنا والشاهد هنا انه ما نهروش. عشان كده خلي بالكم بقى، لو اللي بيتعامل من الدين او الدعاة للدين بدأوا يشجعوا الناس على التدبر، بس يقول له تدبر وتعالى، لو غلطت هعلمك بس تدبر، هيبدأ الإنسان يتدبر. ساعتها هيطلع روائع. اغلط مش مشكلة، واعرف انك اول ما تتدبر هتعمل كوارث في الاول لمدة سنة عادي، بس تبقى عندك المحرمات ما تقربش منها. ما يجيش حد يتدبر يقول لك مثلا ايه كذا حلال حاجة حرام، يقول لك انا اصلا اتدبرت لقيتها حلال. لا، ابعد عن السكة دي دلوقتي لغايه ما تكون مثقل شويه معايا، لان الحاجات واضحه. انا هدي مثال كنا بناخدها زمان واحنا صغيرين. كان من ضمن الامثله لما كان عندنا احد علماء بيدربنا، لما كان بيقول لنا وانت بتتدبر خلي بالك، وقال لنا قصتين هقولهم بقى عشان نضحك الناس بمناسبه التدبر. بعد الفاصل، خلاص بعد الفاصل.
ايوه. عم تسمعني صح؟ معانا كام دقيقة بعد الفاصل؟ لا، عندك اخر شيء بدك تختم. اختم خلاص، هختم. مش هقول يا قصة، خلاص هختم بس وخلي قول القصة اللي كان بعدين. بدك تقوله. خلاص هقول القصة في ثانية، في ابداع 30 صراحة، ثانية. بس برافو ماشي، جود. في يلا 30 ثانية ان شاء الله. عايشين معانا الكواليس وزي الفل، انتوا ما شاء الله عليكم. دكتور احمد عمارة خاصة ولا مرة حتى انا مش سامع. ما عم نكون اكستريم ولا عم نكون بعاد عن حقيقة القرآن الجميلة وطريقة تفكيرنا وتعاطينا مع رب العالمين وطريقة حبنا لإله ولكلامه، فنقدر ننهض بمجتمع وبجيل يرفع راية الإسلام والمسلمين والقرآن بشكل فينا نقول الصحيح، لأنه كتير مرقنا بظروف وتحت رعاية أو علم سموه أو نسبوه للدين وهو ما له علاقة بالدين. عشان هيك نحن هالمرة نحن والدكتور أحمد عمارة عم نفتح هيدا الموضوع يمكن حساس، ولكن عم ناخده بإطار شوي بوزيتيف، مش شوي، كتير بوزيتيف، حيادي نفسي، ونشوف طاقة هذا القرآن الجميل جدا بهذا الشهر كيف نحتويه ونتعامل معه بشكل صحيح. نرجع لدكتور أحمد عمارة. يا اهلا بيكي، سامعك كويس. طيب هقول قصة سريعة قبل الختام. كان بيقول لنا مرة واحد داخل على زوجته ليلة الدخلة، يتجوزوا وهم عايزين بقى يطبقوا السنة صح. فزوجته دخلت عليه فلقيته لابس شوال. الشوال ده اللي هو الخيش اللي بيكون بيتحط فيه بقى الحاجات كده، رز او بطاطس، خيش كده. ففتحه من فوق ومدخل راسه، وفتحه مدخل ايده ومدخل ايده. فزوجته استغربت، ايه اللي انت بتقوله ده؟ قال لها ده السنة، لازم نعمل السنة. قالت له سنة ايه؟ قال لها ثانية واحدة بس. وراح رايح قال لها سيدنا محمد كان بيعمل كده وكان عمل كده ليلة الدخلة بتاعته. فازاي يا عم الكلام ده؟ فراح جايب لها كتاب وبيقرا لها: دخل سيدنا محمد على السيدة عائشة في شوال. قالت له في شوال مش شوال. فهو بدل شوال شافها شوال وتدبر. فده خطأ، بس مش هتخرج بالملة يعني. ففي الأول هيحصل أخطاء شبه كده. المهم إنك تكون فاهم إن أنت في إطار البعد عن كل ما أنزل الله له عقوبة، عشان تبقى حامي نفسك ولا تجد معاناة. مهم بقى النهاردة احنا في شهر رمضان، ابدأ بهدوء، اقرا كتاب ربك وانت استشعر. عارفين كنت بعمل حاجة مهمة جدا؟ كنت ساعات ببعت لنفسي مسجز، كنت عامل جايب رقم، هي غريبة شوية بس اعملوها، جايب رقم مسميه عندي على الموبايل الله. وكنت ساعات ببعت آيات من عندي، الآية دي بحط فيها الآية وابعتها، فتجي على الموبايل التاني تنتن الله وافتح آية. فبستشعر ان ربنا باعت لي المسج دي. ربنا ما ينفعش يكون وسيط بينك وبينه. استشعر ايه اللي ربنا يريد يقوله لك من الآية دي، من المعنى ده. هتحس بطفرة في وعيك لما تتعامل يوم بعد يوم. ومهم تبقى عارف ان القرآن حي، بيتعامل معاك بحسب تطبيقك. كل ما طبقت كل ما هيديك اكتر. فلما تعرف معلومة طبقها فورا وخليها في الواقع، هتلاقي حياتك جنة ان شاء الله. بدي اوجه لك تحيه كثير كبيره، اسعدتنا اليوم. الله يخليك يا ويمكن بنتي. شايفين اسمه على اه على الكاميرا على كله. احمد عمارة. AHMEDEMARA. دكتور احمد عماره على كله على كل على كله. البلاتفورم. انا بدي اوجه لك تحيه كثير كبيره. ربنا يخليك يا شكرا رب. لهالإضاءة الجميلة جدا اللي أعطيتنا إياها اليوم. شكرا لجرأتك وشكرا لمحبتك بهذا الشهر. طبعا أنه نضوي على يعني سر من أسرار القرآن الكريم اللي لازم نعرفه، وفعلا لازم نمشي عليه بس بالطريقة الصحيحة. لازم نكون فاهمين ان ربنا وضع هدى للناس، فهيهديك لكل ما تريد في الحياة الدنيا والآخرة كمان ان شاء الله. وربنا يوفقك يا رب دايما جميعا. دكتور أحمد عمارة يعطيك ألف عافية. شكرا جزيلا لكل يعطيك اللي العافية. تابعونا على MBC راديو. شكرا للايف على الانستغرام كمان. انستجرام شكرا وفيسبوك للتيم ويوتيوب، على وراء كله دكتور برضه. احمد عماره. حاشكر كثير الناس، التيم اللي وراه كمان في جندي ابو بكر، مجهول. ابو بكر ابو الصديق بكر اخي. وجه تحيه. هو اللي قائم بالحاجات الحلوة دي.
خلاص يا جميل. في سؤال اخير اتفضلي. احنا هوا، خليني افصل بقى دكتور. واخده منك. ثانيه واحده، في سؤال اخير ثانيه واحده، احنا هوا. اذا انت ثانيه واحده، انا هوا هفصل منك. افصل بقى يلا. اراكم بالف خير يا شباب، وهرجع لكم ان شاء الله بقى. عندنا لايف بكره ان شاء الله، هقول لكم بقى على السوشيال ميديا. ثانيه واحده.